اهلا بكم، جاي نقوم بجولة اليوم، الحلقة الخامسة من الجزء الاول بمنطقة حي النورين جاي نصور بيها. راح نصعد فوق السدة ونشوفكم المناظر الجيدة. يلا، طبعا هاي جولة جميلة برفقة علاوي وعبوسي. شوف السيارة تموت تموت، شوف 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 يا لعدة السيارات ما تقولوا لي. طبعا راح نصعد. هو جاب ثانية، هو عطوني. اقول لك طبعا شوفوا المناظر، هذا البحر، شوف طوله يا بحر، هو شطيط ما ادري شو اسمه. طبعا وصلنا الى المنطقة اللي ردت اشوفكم اياها، بالطبع ان انا ردت اشوفكم هاي المنطقة. خلينا نصعد شوية. هسه هسه وين الحصان ذاك اللي هناك؟ الحصان كنا نصعد عليه. اخطر مو طيب، مو طيب والله، ضحكات. احيق بلا بعد انا شلون هسه. يلا هسه طبعا هذا البحر شطوله، وين واصل؟ اقول لك وين واصل؟ مشينا من هناك مشينا. هذا حطيط، العب حطيط. حطيط حطيط ابو الدجاج. هاي اسهل الك باوع. من هنا عود قلت نفتر منه هيك دائما. شوفوا هالمنظر، شوفوا هالمنظر شو يسوون. شو يقلبوه؟ تدي تورطه؟ تروحون للزواج هسه؟ طبعا شوفوا، طبعا هاي المنطقة كنا هنا كان هذا التل عالي، شوفوه هسه صار صغير. ايه غير فلي شو طيحه حظه. المهم الحرب حرب الحشد الشعبي، ترى هنا صارت حرب مال الحشد الشعبي. هذا طقوا مدفعي ونزل. هذا قاعد طقه. هو هذا شو اسمه داعش. داعش ابوك طقه؟ عافية داعش. ليك شوف هاي الميزة. واو الحشد سووها خبر. هذول حشد لو سيارات. طبعا شوفوا الماي، شوفوا الماي صعد من قد ما نقتل ونموت بيهم هناك. تقتلون بيهم وتذبون هنا؟ ايه ذول الدواعش بي مو؟ لا احنا نقتل دواعش هناك. دنك دنك يا معود، دنك دنك. دنقوا دنقوا دنقوا. طو طو. جاي يغمي الاخ عبوسي. طبعا هاي الارض متروسه اقاريق، متروسه اقاريق. متروسه اقاريق متروسه. هاي شنو هاي صبعك؟ معود. هاي معود. شو قنبلة. طبعا شوف الماي، شوف المياه، شوف المياه شلون صاعده. نسوي المياه يصعد يوميا مو؟ زين اقول لك قتلنا داعش يهوتمنا. قتلك انت قتلته؟ قتلناه ذبيناه هنا. قصدك زرف ذبيناه وصعد لهنا. قصدك هو زرفك الزرف؟ ها؟ لا ها؟ احنا زرفنا عمي. من قد هو قام يصب ماي من هنا. زين تقدر تشوفنا شيء ثاني بالمنطقة؟ تمشينا تشوفنا المنطقة. مشينا نشوف المنطقة. يلا يلا مشوا مشوا. عندنا هواي اشياء نشوفكم اياها اليوم. اي ما عندنا شيء، ايش عندنا؟ خلي يشوفون المشاهدين. خلي يشوفون المشاهدين. شوف هذا الحرق. هذا الحرق شوفوه، هاي كلها حرب. قلنا لكم رمانه هنا تفجير. حرب حرب. احنا قاعدين نشوفكم اثار الحرب شلون صارت، شلون صعدت، شلون نزلت. كمين هذا؟ كمون كمون طيب مو؟ يلا. حتى مني على هذا احنا نطلع. طبعا راح نفتر على المنطقة، طلعنا منها، طبينا منها، طلعنا منها. طبعا وصلنا بوسات بوشات، يقول بوشات مال حرب. بوشات هاي وحده، هاي انا رميتها، هاي جدي الله يرحمه، هاي ابوي، هاي خالي، هاي جدي، هاي عمي. شوفوا البوشات، شوفوا. يلا طبعا وصلنا الى نهاية الجولة. طبعا ان شاء الله عجبتكم هاي الجولة، حلوة. bye bye.